بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بتلألؤ نور بهاء حجب عرشك من أعداء احتجبت، وبسطوة الجبروت ممن يكيدوني استترت، وبطول حول شديد قوتك من كل سلطان تحصنت، وبديموم قيوم دوام أبديتك من كل شيطان استعذت، وبمكنون السر من سرك من كل هم وغم تخلصت، يا حامل العرش عن حملة العرش، يا شديد البطش، يا حابس الوحش، احبس عني من ظلمني واغلب من غلبني، كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. اللهم إني أسألك بسر الذات بذات السر، هو أنته لا إله إلا أنت، احتجبت بنور الله وبنور عرش الله وبكل اسم الله من عدوي وعدو الله ومن شر كل خلق الله ب100,000 ألف لا حول ولا قوة إلا بالله. ختمت على نفسي وديني وأهلي ومالي وولدي وجميع ما أعطاني ربي بخاتم الله القدوس المنيع الذي ختم به أقطار السماوات والأرض، حسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم بتلألؤ نور بهاء حجب عرشك من أعداء احتجبت، وبسطوة الجبروت ممن يكيدوني استترت، وبطول حول شديد قوتك من كل سلطان تحصنت، وبديموم قيوم دوام أبديتك من كل شيطان استعذت، وبمكنون السر من سرك من كل هم وغم تخلصت، يا حامل العرش عن حملة العرش، يا شديد البطش، يا حابس الوحش، احبس عني من ظلمني واغلب من غلبني، كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. اللهم إني أسألك بسر الذات بذات السر، هو أنته لا إله إلا أنت، احتجبت بنور الله وبنور عرش الله وبكل اسم الله من عدوي وعدو الله
ومن شر كل خلق الله ب100,000 لا حول ولا قوة إلا بالله. ختمت على نفسي وديني وأهلي ومالي وولدي وجميع ما أعطاني ربي بخاتم الله القدوس المنيع الذي ختم به أقطار السماوات والأرض. حسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم بتلألؤ نور بهاء حجب عرشك من أعداء احتجبت، وبسطوة الجبروت ممن يكيدوني استترت، وبطول حول شديد قوتك من كل سلطان تحصنت، وبديموم قيوم دوام أبديتك من كل شيطان استعذت، وبمكنون السر من سرك من كل هم وغم تخلصت. يا حامل العرش عن حملة العرش، يا شديد البطش، يا حابس الوحش، احبس عني من ظلمني واغلب من غلبني. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. اللهم إني أسألك بسر الذات بذات السر هو أنت هو لا إله إلا أنت. احتجبت بنور الله وبنور عرش الله وبكل اسم الله من عدوي وعدو الله ومن شر كل خلق الله ب100,000 لا حول ولا قوة إلا بالله. ختمت على نفسي وديني وأهلي ومالي وولدي وجميع ما أعطاني ربي بخاتم الله القدوس المنيع الذي ختم به أقطار السماوات والأرض. حسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.